شو عمل جلده لك شنو هاي؟ انا ما راح احكي بالله عليكم، هاي اللوحة الفنية هيك. هلا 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 يفوز. كيك نكهات، اطيب كيك تجربوه بالعالم، اطيب من مال حجية هذا البيتي، اللي تسويه بالعصرونيه وما تاكلون يما. طيب علي كيك جاب لكم الحل، كيك نكهات بيتي حجم صغير، وراح ابيع الباكيت بفلس ونص. لا عليكم، بس باعوا لي هاي اللوحة الفنية. شنو هاي يا ابو جلده؟ بس باع لي الطراوه، هذا الكاكاو بالله الكريم يموع بالحليق. لك شنو هاي بالله عليك؟ هذا الفراوله بس باع لي الكمية مال حشوه ابو جلده. لك شنو هاي؟ وهذا البندق دا تشوفون قبالكم الكمية مال حشوه. باوع لي ابو جلده، انا ما راح احكي بالله عليكم، هاي اللوحة الفنية هي تحكي. هذا الكاكاو وهذا الفراوله وهذا البندق وهذا المشمش. قرب لي ملالي الكيك التاريخي واعطيني رايك. شو عمل؟ لا وبيش راح ابيعه؟ راح ابيع سعر القطعة بربع دينار، والصندوق ب 24 قطعه ب5.5، وتريدون مشكل كلش طبيعي، والكميه خير من الله. دسد يا ابو جدد الاكل ويا الجاي.